قدام أبوه وأمه وقدام كل الناس غسل للعروسة رجليها، قعد تحت رجليها وبالمية الدافية والغسول ويدعك ليه العريس ده عمل كده ومنين العريس والعروسة دول أصلا. كل ده وأكتر هنعرفه مع بعض في الفيديو ده. أغرب عريس في الوطن العربي كله عمل حركة يا ريت ما تطلع ترند وباقي الشباب تقلده. ده جزء من التعليقات الكتيرة اللي قالوها الشباب والبنات على فيديو العريس اللي بيغسل رجل عروسته في حفل زفافهم. ليه العريس عمل كده؟ ده السؤال الكل بيسأله دلوقتي على الفيديو الأصلي للواقعة. البنات قبل الشباب مستغربين وبيقولوا ليه العريس عمل كده؟ هل في داعي مثلا لكده ولا الحكاية إيه بالظبط؟ وعلشان نعرف هل في داعي لكده ولا لأ، هاحكي لكم الأول كل تفاصيل الواقعة، على وعسى نعرف ليه العريس عمل كده مع عروسته ونزل غسل رجليها بنفسه ليلة حفل زفافه. البداية من أولها خالص، زي ما العريس ما صدق إنه دخل القاعة بتاعة الفرح ويا دوب رقص رقصة دخول القاعة، وبعدها قام واخد العروسة بتاعته ورايح بيها على أول الستيج بتاع القاعة وقاعدين سوا. أول ما قعد تقريبا كان متفق مع حد من بتوع القاعة وحد من العمال اللي فيها، يعني العامل بعدها دخل بطشت وكوس كده، بس الكوز على نضيف شويه، حاجه كده مفتخره وفوطه كمان معاهم. العريس جه قايم وحاطط الجردل تحت رجل العروسه، حط رجليها في الميه الدافيه وقام غسل لها رجلها بنفسه، غسيل غسيل يعني زي اللي امهاتنا زمان كانت بتعمله لابهاتنا، بس هنا بقى العكس، العريس هو اللي بيعمل للعروسه كده. وكمان ليله فرحهم قدام كل الناس، كل اللي في القاعه شافوا العريس وهو بيغسل للعروسه رجليها، لدرجه ان الكاميرات كمان صورت، وزي ما انتم شايفين كده الفيديوهات والصور انتشرت على الانترنت والحكايه بقت ترند وكتير بيتفرجوا عليها دلوقتي. المهم ان العريس زي الشاطر غسل رجل عروسته قدام المعازيم، عمل كده وهي لابسه فستان الفرح وهو لابس البدله وكل حاجه، وهما الاتنين في كامل اناقتهم يعني. العريس وزي ما ظهر من الفيديو فهو كان مبسوط جدا وهو بيعمل كده، وهي بقى كانت في قمه احراجها، كانت محرجه مش عارفه تعمل ايه، ترد وتقول له لا ولا تقول له يكمل، مش عارفه تتصرف نهائي، كانت بتحاول تخبي وشها من الناس. بعد اللقطه دي العريس نشف رجلين عروسته وقاموا راقصين تنسلوا مع بعض في مشهد شاعري شهد عليه كل اللي في الفرح. ام العروسه واصحابهم كانوا واقفين وراهم، اول ما شافوا المشهد ده ظهرت عليهم علامات السعاده والفرح جدا، خصوصا ام العروسه زي ما تكون كانت طايره من الفرح، مع عريس بنتها بيعمل كده في اول يوم جوازه قدام كل الناس، ما بالكم بقى بعد كده هيعمل ايه؟ تتوقعوا هيعمل ايه؟ هل هيكمل غسيل رجلها والاهتمام ده ولا كان مجرد صوره قدام الناس؟ ابقوا اكتبوا لي رايكم في التعليقات. الفكره بقى ان حصلت حاله قلق كبيره على السوشيال ميديا بعد الواقعه دي، وشباب وبنات كتير استغربوا وقالوا هي اكيد ماسكه عليه حاجه، وفي اللي قعد يدعي ان الحركه دي ما تبقاش ترند والشباب يقلدوها. تفتكروا هتطلع ترند ولا لا؟ يقال برضو انهم من لبنان.